هلا، تفضل، ايش رايد؟ رايد اخدم، رايد اخدم ورايد للحسين اتقرب اكثر. هلا، تفضل، ايش رايد؟ رايد اخدم ورايد للحسين اتقرب اكثر. ايش فاهم كربلة؟ ايش يعني لك حسين؟ عند حسين يعني الدين الاكبر. ايش فاهم كربلة؟ ايش يعني لك حسين؟ عند حسين يعني الدين الاكبر. ولازم تفتهم خط اخضر الكون وبس حسين عندنا الخط الاحمر. هلا، تفضل، ايش رايد؟ رايد اخدم ورايد للحسين اتقرب اكثر. ايش فاهم كربلة؟ ايش يعني لك حسين؟ عند حسين يعني الدين الاكبر. لازم تفتهم خط اخضر الكون وبس حسين عندنا الخط الاحمر. زين، اسمك؟ ابوك هنا لو لا؟ اسمه حسين بس سالم المنحر، اسمه حسين بس سالم المنحر، وابوي استشهد وظل نقص بالبيت. زين، اسمك؟ ابوك هنا لو لا؟ اسمه حسين بس سالم المنحر، وابوي استشهد وظل نقص بالبيت، ويوميا الغروب اشتاق له اكثر. ها، وتفاجأت لو حرج، شو تقول؟ لو عندك ابو ما تريد تخسر. ها، وتفاجأت لو حرج، شو تقول؟ لو عندك ابو ما تريد تخسر. انا صح والدي موجود وياي، بس هي فرق مو مال مظهر. ابوك هناك قاعد ويا الحسين، وابوي قبال ابوك هواي يصغر. انا صح والدي موجود وياي، بس هي فرق مو مال مظهر. ابوك هناك قاعد ويا الحسين، وابوي قبال ابوك هواي يصغر. ابوك المثل عابس فوق مهيوب، ارفع راسك وعلى الوادي مفخر، وعلى كل الشهايد هسه تنباع، واليملك فلوس الكل شي يقدر، بس ذيك الشهادة الخيرة الناس، والحصلها يم حسين يكبر. زين، اذكر لي موقف مستعز بيه او ذكرى على بالك هسه تحضر. اكو صورة لابوي هناك بالبيت، اكو صورة لابوي هناك بالبيت، ووقف يمها سولف وادري اسمه، وقبل لا اطلع من البيت والله استرخص الصورة يلا. زين، اذكر لي موقف مستعز بيه او ذكرى على بالك هسه تحضر. اكو صورة لابوي هناك بالبيت، توقف يمها، اوقف يمها سولف. وادري اسمه. وقبل لا اطلع من البيت والله استرخص الصورة يلا اطلع. زين، خلينا نقارن بالمراسيم. اذكر موقف وتذكر لي ترجع. ابوي بكل محرم يكره الماي، وعلى العطشان خلصها البواكي. وابوي بكل محرم يصرخ بصوت تمنع شكو طفله من التراجي. ابوي بكل محرم يكره الماي، وعلى العطشان خلصها البواكي. وابوي بكل محرم يصرخ بصوت تمنع شكو طفله من التراجي. ابوي يرحب بزوار الحسين. وابوي حسين شخصيا يشوف. ابوي يرحب بزوار الحسين. وابوي حسين شخصيا يشوف. وابوي بكربلاء لو راح يرتاح، ابوي بكربلاء لو راح يحتاح يم عباس ويضمهن جفوفه. وابوي بكربلاء هم حاير هناك، يقول شلون زينب قيدوها، ويقول شلون زينب دخلت الشام، ويبكي ايامه كلها على السبوع. زين، قلت لاسمك حسين، ومن هو سماك؟ اي، اسمي حسين، اسمي ذكرك بماي. زين، اسمك حسين، ومن هو سماك؟ اي، اسمي حسين.